مساء الخير عليكم جميعا. كل الفويس اوفر اتمنى ان هم يركزوا معايا لاني هعمل حاجه هم بيسالوا عليها كتير في جروبات الفويس اوفر. كتير ما عندهمش الامكانيه ان هم يشتروا ميكروفونات بالوفات او يشتروا ميكسر او عندهم القدره على المونتاج والايديتنج والمكساج بشكل كبير او ما عندهمش الخبره في ده. فالنهارده هنقول لكم خبره ممكن تستفيدوا منها كتير جدا وتسجلوا بأبسط الإمكانيات وتطلعوا الصوت بجودة احترافية جدا. طبعا أنا بسجل دلوقتي بالمايك بتاع الكاميرا فبعتذر عن جودة صوته لأن أنا مش هعدله. في العادي أنا بسجل بالموبايل اللي انتوا شايفينه ده، هو ايفون 7 بلس، فهستخدمه دلوقتي لتسجيل جزء من جدارية محمود درويش، وكويس ان ده حصل. خلونا نعمل سايلنت علشان ما نبوظش التسجيل. طبعا زي ما انتوا سامعين التكييف شغال، انا مش في مكان معزول في ايكو او ريفيرب حواليا، فظروف التسجيل العادية لأي فويس اوفر في البيت يعني، ومش هدخل جوه الدولاب زي ما بتعملوا ولا اي حاجة. تعالوا نشوف الصوت ممكن يطلع ازاي من موبايل قديم نسبيا و بابليكيشن عادي جدا يعني. تعالوا انا هشتغل على الابليكيشن ده اسمه فويس ريكوردر، ده شكله. تعالوا نفتحه ونظبط الكواليتي بتاعته، نظبطها ان هي تبقى هاي كواليتي. طبعا ابني عمال يعمل دوشه بره، فهحاول اسجل جزء صغير لان ده ملوش علاج. لو عندك حد بيعمل دوشه في البيت ده ملوش علاج. انا بسجل ويف علشان المونتاج ما يتعبنيش. رك، هبدأ رك. هذا هو اسمك، هذا هو اسمك، قالت امرأة وغابت في الممر اللولبي. أرسل أمر في متناول الأيدي، وحلمي جاء حمام في البيضاء، وحلمي جاء حمام في البيضاء صوت صورة أخرى، والمحلم بأني كنت أحلم مرة شعر، والمحلم بأني كنت أحلم كل شيء بغي، كنت أحلم أني ألقي نفسي جنبا وأطير، سأصير يوما ما أريد. كفاية لحد هنا، وتعالوا نبدأ نمنتج اللي احنا عملناه. الجدارية طبعا طويلة أكتر من كده، وطبعا عنصر الإحساس مش بيبقى مظبوط 100%، والتركيز على التشكيل وانت منتظر بقى صوت يجيلك من بره او يجيلك من هنا. بس انا بحاول احط نفسي في ظرف التسجيل العادي. في الاستوديو الموضوع بيبقى مختلف كتير لانك بتبقى ضامن انه 100% ما حدش هيعمل لك دوشة او هتاخد التيك على بعضه او هتعيد اجزاء للتجويد او حاجة. يلا بينا على برنامج المونتاج ونشوف اللي ممكن يطلع من التسجيل ده. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف الفيديو ده هيبدأ ازاي. عايز اقول حاجة بس قبل ما ابدأ اعمل اي مونتاج، ان التسجيل هو للهوم ستوديو، والايديتنج ده للهوم ستوديو تحديدا للناس اللي ما عندهاش اي سيت اب، اللي هي بتسجل من الموبايل لقنوات اليوتيوب، او اللي هو بيتدرب لسه او بيعمل شغل على قده على الانترنت. فمش معنى ان هو بيعمل حاجة على قده ما عندوش سيت اب او عنده ميكروفون ان هو يطلع كواليتي وحشة. فالنهارده ان شاء الله هوريكم ازاي باقل امكانيات نقدر نطلع احسن صوت، اللي هو هيكون قريب، مش هو صوت الاستوديو طبعا، هيكون قريب قدر الامكان من صوت الاستوديو. خليكم معايا لغايه اخر الفيديو لان كل دقيقه في الفيديو مهمه، وهشرح فيها افكت من الافكتات اللي احنا بنشتغل عليها. طبعا مش بتفاصيل عشان الفيديو ما يبقاش طويل قوي، ولكن هتلاقوا في تاجز كده بتطلع او في بطاقات بتطلع فوق موجود فيها شرح لبعض الافكتات اللي احنا هنستخدمها هنا. يلا بينا نقول بسم الله. ده الصوت اللي احنا سجلناه من شوية بالفيديو. انا سامع دلوقتي من خلال الهيدفون. عايز اسمعكم معايا، تعالوا نسمع مع بعض. مضطر اني اغير الصوت على ان هو يكون طبعا هو المونتاج بالهيدفون هيكون افضل كتير، ولكن عشان تسمعوا معايا مفيش مشكلة، ممكن نستخدم سماعات الكمبيوتر. في متناول الايدي ويحملني جناح حمامة بيضاء. طبعا في نويز رهيبة جدا، يعني شايفين ده كله، دي نويز. النويز دي انا خدتها لوحدها، سجلتها لوحدها وطلعت بالشكل ده. هعمل سيلكت دلوقتي، رايت كليك، كابتشر نويز برنت، واروح هنا اقول له
effect، وبعدين اروح على noise reduction واقول له اعمل لي noise reduction. تعالوا نسمع. هذا هو اسمك. طبعا يهمني جدا ان الصوت ما يكونش فيه اي ايكو بعد ما اشيل النويز، لان كل ما بتكتر في شيل النويز كل ما ممكن يعمل لك زي ريفيرب كده او ايكو مع الصوت المتشال ده. فيعني ممكن تشتغل بالسيت اب دي، ممكن تغير فيها في النسبه بتاعه النويز ريدكشن. والنويز ريدكشن بروسيس احنا شارحينها في فيديو تاني، هعمل لك لينك ليه في الفيديو ده. apply. دلوقتي شال النويز، طبعا كانت كتل هنا دلوقتي بقت متشالة. الميزة فيها ان هي الباور بتاعتها كانت متركزة تحت ال1 كيلو. احنا كنا بنتكلم على باور اوف نويز عند ال 500 هرتز، فاتشالت بسلام من غير ما يعمل اي مشاكل. نرجع تاني نسمع. هذا هو اسمك. هذا هو اسمك. نعمل الاديت السريع ده، ديليت. هذا هو اسمك. اي حاجه ما تعجبناش بنشيلها على طول. قالت امرأة وغابت في الممر اللولبي. اعتقد ان انا رجعت عدت هنا. جئت قبيل ميعادي. تعال نسمع هي فين. بيضاء في نواحي. جئت قبيل ميعادي. هي هنا. هنعمل سيلكت من اولها لاولها وديليت عشان يبقى هذه الأبدية البيضاء. جئت قبيل ميعادي. ونشوف هنا. لم أجد أحدا لأتباع أو ثقل الهواجس. نقلل المسافة دي لأنها بعيدة قوي. ثقل الهواجس. لم أجد أحدا لأسأل أين الآن؟ فلا عدم هنا. سأصير يوما ما أريد. طيب بصوا بقى كده، شايفين الأجزاء دي اللي هي المفروض تبقى ساكتة؟ طبعا الأجزاء دي فيها صوت. لو عملت زوم كده هتلاقي إن هي مازال فيها صوت، وصوت مسموع بالأذن من غير هيدفون. فلازم تقضي على الصوت ده بطريقة من اتنين. يا إما التسجيل بتاعك كان صغير، فأنت ممكن تمشي بقى من أوله كده وتبدأ select بالشكل ده. طبعا ممكن تفتح الفريكوانسي تسلكت عليه بالظبط كده بحيث ان انت ما تاكلش حاجه من الحروف، وتبدا توطيها بالشكل ده. او ان انت تعمل ده بشكل اوتوماتيك. تعمله بشكل اوتوماتيك ازاي؟ على طول تروح على الامبليتيود اند كومبريشن. تعالوا نكبرها شويه عشان تشوفوا امبليتيود اند كومبريشن، وتروح على دايناميك بروسيسنج. دايناميك بروسيسنج هبعت الشرح بتاعه. غالبا انت محتاج تخلي اي حاجة تحت 50 ديسيبل. اعمل دوت كده واعمل دوت كده. اي حاجة تحت 50 دي بي خليها مش مسموعة بالشكل ده. ارسم الشكل ده، حط نقطة هنا ونقطة بعديها وشد لتحت. هتلاقي الشرح بالتفصيل ان شاء الله هيطلع لكم في لينك مع الفيديو ده لو انتوا عايزين تتعمقوا. لو جيت تبص هنا كده هتلاقي ان تقريبا كل السكتات دي اتشالت. مفيش غير شويه حاجات بقى ايه انت ممكن تشيلها مانيوال، بس هي اقل كتير جدا من اي حاجه انت كان ممكن تعملها بشكل مانيوال. بقى تقعد تقلل كل الاصوات الموجوده في التراك. الحاجات دي ملهاش لازمه، بالمره نشيلها. اعتقد في انفاس ده نفس اهو، ممكن اقلله او يجي ده في كلامي العادي. تمام. ما اريد. خلي بالكم من حاجه وانتوا بتعملوا دايناميك بروسيسنج او وانتوا بتوطوا، خدوا بالكم من الحروف المذيله زي حرف القاف، الفلق، ما اريد، الحاجات دي بتبقى الباور بتاعتها، او تعالوا نقول الامبليتيود بتاعها بيكون قليل جدا. الدي بي بتاعته قليله جدا، فممكن وانت بتشيل بالدايناميك بروسيسنج ما يبقاش موجود. ما اريد. فطالما الدال طلع يبقى الدايناميك بروسيسور اللي انت عملته ده كان سليم. ده نفس او باقي من نفس.
ممكن على طول برضو تشيل. واحنا عمالين نشتغل كده ونتفرج، حاجة زي دي برضو انا عايز اعرف ايه ده. جميل. خدوا بالكم كل شوية بص على التراك كله كده، اي حاجة غريبة تلاقيها زي اللي انا لسه شايفها من شوية كده، خش عليها زوم وشوف ايه دي. تعال نشوف هنا كده، ده نفس الرؤية محتاج يوطى، وده أنا نفس برضو. خدوا بالكم برضو ان في ناس بتتنفس غلط، أعرف أنني أمضي إلى بتتنفس من بقها، فصوت النفس من تجويف الفم بيكون عالي غير ده. فدايما ناخد النفس من الأنف واحنا بنتكلم. انا عارف ان الموضوع صعب ولكن يستاهل، في الاديتنج بيريح كتير، وكمان بيريحك انت وانت شغال. المرحلة دي أنا هعمل فيها كاتنج عند، أو هعمل فيها بالظبط هارد ليميتر عند -3. طب ليه اخترت -3؟ علشان أغلب تركيز الصوت عندي تحت -3، والحاجات اللي بتعلى لوحدها دي بتعلى لحظات، سأصير مش هتأثر معايا كتير لو اتشالت. فأنا هعمل هارد ليميتر عند -3. وخدوا بالكم ان ممكن يبقى تسجيلك محتاج يتعمل له هارد ليميتر عند -6، ممكن يبقى عند -9، انت وظروف تسجيلك. هارد ليميتر عند -3. شوف الحته اللي متركز فيها الباور، ده كده تركيز باور، كل الباور بتاعت السيجنال بتاعتك متركزه تحت -3 او تحت -6 كمان. فانا هشيل من -3 وده امان جدا. اعمل ديفولت وبعدين اكتب انت بايدك -3، هتلاقي قطع كل اللي فوق -3. ده هيسمح لك انك تقدر تعلي الصوت بقى تاني، فصوتك كله يعلى او يبقى الصوت مسموع بشكل كويس. هذا هو اسمك، قالت امرأة. طبعا دلوقتي في سنة ايكو او ريفيرب من الاوضه، لان انا مش عامل اي معالجه. طبعا بدون معالجه صوتيه ممكن يحصل مشاكل. ليه؟ الموجات اللي بترتد في منها موجات هدامة وفي منها موجات بناءة. لو تراكبت موجة على موجة دايما يا بتهدها يا بتعليها، فهتلاقي في أجزاء مسموعة جدا وفي حروف ما بتبقاش مسموعة نهائي. طيب أنا حليت الموضوع ده بإيه؟ بإن أنا قربت الميكروفون مني وبعدت شوية عن الحيطان. ده حل مش عملي 100%، ولكن إلى حد ما بيطلع الصوت واضح زي ما انتوا سامعين. الحل ايه؟ الحل ان يبقى فيه معالجه، بس احنا برضو بنقول ان الناس اللي لسه مبتدئه وما عندهاش الامكانيه ان هي تصرف او تستثمر استثمار مش هيعود عليهم ب ربح مادي في الوقت الحالي، فهو ما عندوش القدره ان هو يبني استوديو او يجيب اجهزه بروفيشنال، او ان هو يروح يسجل كل تسجيلاته في استوديوهات، فهيسجل بالموبايل بشكل بسيط كده. طيب دلوقتي احنا رايحين نقلل الريفيرب الموجود ده، فهنروح على افكت اسمه دي ريفيرب. دي اللي هي عكس الريفيرب. فمن افكت هنروح لنويز ريدكشن اند ريستوريشن، بعد كده نروح للدي ريفيرب. طبعا انا مش سامع 100% كويس لاني مش حاطط هيدفون ومفيش قدامي مونيتور، فهسمع بيضاء صوب طفولة أخرى، ولم أحلم بأني كنت خدوا بالكم ان انتوا لو حاولتوا تزودوا الدي ريفيرب هياكل من الصوت او هيخلي الصوت صوته غريب، في صوت معدني غير طبيعي. فما تحاولش ان انت تعليها بشكل كبير، خليك في حدود 50%، ده هيبقى لطيف جدا. مرة كمان عشان عمر. ولم أحلم بأني كنت أحلم. الفوكس بتاعي هنا على الميدل فريكوانسي. ميدل فريكوانسي هي اللي فيها تركيز صوتك. وبرضو لو تابعتوا الفيديوهات اللي فاتت على القناة هتلاقوا فيها شرح برضو في مقدمة عن هندسة الصوت، بنشرح فيها يعني ايه صوت ويعني ايه هاي فريكوانسي ويعني ايه لو فريكوانسي. فانا مركز صوتي هنا. طبعا انا اكتشفت ان في غلطة هنا ما كانتش اتشالت لغاية دلوقتي، فهنشيلها على طول. ولم أحلم بأني كنت أحلم. مرة كمان عشان عمر. ولم هنجيبها من هنا اهو. ولم أحلم. طبعا مستحيل انك تطلع تراك من غير ما تسمعه كله، فانا بس بحاول اختصر في وقت الفيديو عشان ما يبقاش طويل. صوب طفولة أخرى. ولم أحلم
بأني كنت أحلم نشوف ايه ده. بيضاء. بتاعت بيضاء. طيب ميعادي. حصل هنا في سلايفا، انا سمعتها. جئت قبيل ميعادي. سامعين الجزء ده؟ قبيل ميعادي. لميعاد. السلايفا دي بتبقى صوت اللعاب. طب ده ينفع يتشال؟ ينفع يتشال، بس هتضطر ان انت تبص من الفريكوانسي دومين. ده الفريكوانسي دومين بنفتحه من هنا، وتعالوا نتفرج. بنفتحه من الشكل ده، او ممكن من تحت كده لو شديت ده هتقدر تشوف الفريكوانسي دومين. دي السلايفا، سلكت عليها كده بسرعه ووطيها. تعالوا نسمع. قبيل ميعادي. راحت. فلم يظهر ملاك. جئت قبيل ميعادي فلم يظهر في سماء المطلق البيضاء. كنت بعيد في هذه الأبدية. جئت قبيل ميعادي. تمام، احنا هنقطع لغاية هنا سريعا كده، ديليت، ونسمع. جئت قبيل ميعادي فلم يظهر ملاك واحد ليقول لي ماذا فعلت هناك في الدنيا. اوكي، ده كلام جميل جدا. لغايه هنا احنا ماشيين. عملنا نويز ريدكشن، عملنا دايناميك بروسيسنج، عملنا هارد ليميتر، عملنا كمان، تعالوا نشيل المارك دي اخر حاجه عملناها دي ريفيرب، وبعد كده شلنا السلايفا. لغايه هنا احنا ماشيين بشكل رائع. لو اتاكد كده اذا كان بيسجل تمام التمام. انزل تاني زي ما انت. دلوقتي مرحله من المراحل اللي للأسف مش هقدر أعملها غير بهيدفون، ولكن تعالوا نحاول. يعني أنا برضو هخرج لكم الشكل النهائي وأحطه لكم في التسجيل بالميوزك بقى بكل حاجة، وأحطه لكم أقصد يعني في الديسكريبشن بوكس بعد الفيديو. ولكن تعالوا نعمل الحاجات الباقية من غير هيدفون، وبعدين أنا هرجع أعيدها تاني بهيدفون بس عشان نبقى فاهمين الكونسبت. يعني الحاجة الباقية دلوقتي إننا ندي للصوت قوة، وده نقدر نعمله من المالتي باند كومبريسور، أو تقدر تعمله من التيوب موديوليتد. ولكن أنا بفضل المالتي باند كومبريسور. التيوب موديوليتد هتلاقي فيه إفكت اسمه فويس أوفر، والمالتي باند كومبريسور ما فيهوش الفويس أوفر، ولكن في حاجة ممكن تقوي لك الصوت بشكل كبير جدا. وممكن كمان تشتغل في المرحلة دي على الايكولايزر عشان تحسن الصوت، ولكن نو واي ان انا اقدر اشتغل الايكولايزر من غير ما ابقى سامع في مونيتور او ابقى سامع على هيدفون كويسه. فتعالوا نشوف ايه اللي ممكن يحصل في الصوت. عندك اكتر من بريسيت. البريسيتس دي كلها حاجات جاهزه ومتسيفه، او ممكن تسمع لو عجبك منهم حاجه استعملها، او ممكن انت تبدا تبني لوحدك، بس لازم تبقى فاهم ايه هو المالتي باند كومبريسور. واعتقد ان انا شرحته على القناه، فممكن تقلبه، او انا هدور برضو اعمل لكم تاج ليه. تعالوا نسمع كده الصوت. هذه الرؤيا واعرف انني امضي الى ما لست اعرف. اوكي، ربما ما زلت حيا في مكان ما واعرف ما اريد. ساصير يوما. انا هقعد هسمع كل بند من الفريكوانسي باندز الاربعه دول. هو مدي لك very low frequency, low frequency، او عفوا low frequency, middle frequency, high frequency, very high frequency. تقدر تتحكم في المنطقه بانك تحرك اللاين ده وتتحرك هنا او تتحرك هنا. فتعالوا نشوف كده، نسمع كل بند من البند دي. ده صوتي في الفيري هاي فريكوانسي. اوكي. جناح حمامة بيضاء ويحملني. جناح حمامة بيضاء. جميل. صوب طفولة أخرى. اوكي. ولم أحلم بأني كنت أحلم. أنا محتاج أقلل الجين هنا. شيء واقعي. كنت أعلم أنني ألقي بنفسي لو فريكوانسي، مش ظاهر لي أي كومبوننت هنا خالص. اوكي، بدأ يظهر.
في سماء المطلق البيضاء. اهم حاجه ما يحصلش ديستورشن وانت تكون سامع وسايبه. كنت ولم أكن، فأنا وحيد في نواحي هذه ده الاوتبوت جين. طبعا انا بقلله قدر الامكان عشان ما يعملش ديستورشن. وتعالوا نقول له ابلاي، طبق لي هنا الصوت على الزيرو. أنا وحيد في البياض، أنا وحيد، لا شيء يوجعني. ناقص كده مرحله ايكولايزر او الاي كيو. انا بشتغل بالبارامتريك ايكولايزر لاني بقدر اتحكم في كل تفاصيل الصوت من البارامتريك ايكولايزر. سيبك من المنظر ده، كنا بنشيل بيه الايكو، ولكن نقدر نتحكم في مناطق معينه بالايكولايزر ده. انا عايز مثلا احدد الصوت او اخليه حاد شويه، او عايز ارفع الهاي فريكوينسي، او عايز اقلل منطقه الميدل فريكوينسي، لان انا شخصيا عندي مشكله في حرف العين فبحتاج ان انا اقللها. فتعالوا نشوف ايه اللي ممكن يحصل. بالقيامه لا الزمان ولا العواطف. طبعا مش ده الشكل النهائي، انا هعدله ويبقى جاهز على طول على ان هو ينزل. المرحله الجايه ان انا هعمل ميكساج سريع للصوت واحطه على ميوزك، وبعد كده ان شاء الله انزل لكم التراك كامل على ساوند كلاود واحط لكم اللينك بتاعه. ارجو ان انتوا تكونوا استفدتم من حلقه النهارده. لو عجبتكم اعملوا لها شير. تحديدا دي معموله للفويس اوفر او للناس اللي بتسجل في بيتها وعايزه تسجل بتسجيل او بتسجل بكواليتي قرب الكواليتي الاحترافيه. فلو حسيتوا ان انتوا استفدتوا وحسيتوا ان الشرح كويس، اعملوا حاجه مفيده النهارده وشير للفيديو، لايك، وممكن تعملوا سبسكرايب، لان انا بنزل باستمرار دروس لهندسه الصوت اللي اتمنى ان هي تنشر علم هندسه الصوت عند الناس وترفع الستاندرد بتاعتهم في الانتاج، اللي في الاخر هترفع الكواليتي كلها وهتخلي حتى الاستوديوهات يحسنوا نفسهم لما يلاقوا ان الصوت المتسجل في البيت قريب من كواليتي الاستوديو. شكرا لكم جميعا مره تانية. يوسف الدالي.